السلام عليكم، مساء الفلاون، عالسلامة نون إلى قناتنا كيتا ديجاد القبائلية. صحة عيدكم، إن شاء الله تكونوا قعيتوا بالصحة والهنا وجوزتوا يما تشابين وجوكم حبابكم والناس اللي تحبوهم، وتكون جوزتوا يامات قعدات شابين وكاع. Alors كنا كيما راكم تشوفوا في هذا الفيديو راني جملت لكم les 2 jours تاع العيد. ال premier jour ما قدرتش نصور bien parce que كانت شوية la pression، و le premier jour تاع العيد مازلنا نكملوا les petits derniers détails تاع الحلوة، décoration et tout. انا ما نكذبش عليكم، ما قدرتش، ما كانش عندي الوقت زعما في ال dernier jour تاع رمضان باش نبدا نتهلا في روحي. الله غالب، انا كي ناكل الفطور ندوخ، ما نقدر ندير والو. Alors ال premier تاع jour تاع العيد اللي بديت نسقم في روحي، بديت نتهلا في روحي. اي الاول حاجة اللي درتها c'est que تهليت في رجليا parce que تعبوا عيا vraiment، supportاوني شهر كامل وهما يرفدوا فيا. قلت pourquoi pas نتهلا فيهم، ندير لهم un petit soin هكذا rapide efficace تاع الدار. حكمت باسينه تاع ماء سخون، درت لها ال vinaigre de تفاح، خل تفاح شويه، un petit bouchon تاع خل التفاح، الملح الخشن، du bicarbonate شوية شوية شويه، كمشه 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 هكا تاع شوية شويه، une pincée، و un gel douche اللي يكون عندكم في الدار، n'importe quel gel douche للريحه. تحطوا رجليكم داخل environ 10 minutes، 15 minutes، حتى يبرد هذاك الماء. Ensuite تبداو تنحوا la peau هذاك الميته كاع اللي في رجليكم à l'aide de هاد la brosse، ولا كاين اللي يتباعوا في كامل الحوانت هذو تاع الرجلين. Ensuite كي كملت هذيك درت un gommage spécial للرجلين باش نكمل نحي نقي bien bien، نحي كاع la peau morte هذيك. كيما راكم تشوفوا ال gommage هذا بزاف efficace، نحالي كاع la peau morte. وفي الاخر كامل درت له hydratation avec هاد la crème هذه hydratante تاع فلوكس، جاية رخيصة، en plus بزاف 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 ترطب. Ensuite بعد ما دوشتو كاع جيت نخدم شعري بال lisseur والسيروم هذا، حبيت نوري لكم بزاف بزاف efficace. ال deuxième jour تاع العيد، صباح الخير عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير، صبحتوا bien وجاز عليكم نهار الاول تاع العيد بالصحة ولهنا. اليوم رانا deuxième jour تاع العيد، نهار تاع المغافره، وين يجوا الناس اللي تحبوهم يجوا يقابلوكم ولا نتوما تروحوا. Ça dépend la région تاعكم كيفاه ولا الظروف نتاعكم كيفاه، ça dépend est-ce que نتوما تروحوا ولا هما يجوا. حنا حاليا هما اللي يجوا عندنا. Donc بديت صباح ربي بال ménage. كما راكم تشوفوا لازم التنظيف، لازم نوجدوا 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 ونوجدوا. حنا عرضنا اليوم للفطور والقهوة تاع العشيه. Donc نجوز معاكم النهار هذا وتشوفوا كيفاه بديت نهاري بال ménage. كما راكم تشوفوا نجوز l'aspirateur، نسقم كاع الصالون كيما يولم الحال، وباش نستقبل ضيوفي احسن استقبال. يعني وصانا النبي على اكرام الضيف، حنا نكرمو toujours الضيوف نتاعنا. كما قلت لكم حنا جاينا ضياف عندنا، donc حنا ما نروحوش parce que الظروف تحتمت علينا، c'est que هما اللي يجوا عندنا. هنا راني ندير نوسمو العنبر باش تكون ريحه شابه وتريح الريحة هذيك، ماشي كيما le désodorisant، كاين اللي يشد وكاين اللي ما يشدش. هنا بديت c'est bon، سقمت كاع الصالون نقي ويريح bien bien. Ensuite je m'attaque salle de bain و les sanitaires، parce que هادوما البلايص وين كيجيك الضيف اللي يروح عندهم généralement، salle de bain، sanitaire، salon. Voilà، لازم الحالة تكون نقية à tout prix. كملت تنظيف بالتسياق، سيقت كاع الدار obligé. Ensuite رحت بدلت باش نوري لكم واش لبست. لبست جبه هذه الغنية عن التعريف، la majorité تاع البنات كاع لبسوا هاد الجبه. انا عجبتني بزاف بزاف وما ندمتش كاع كي جبتها، بزاف مريحه، الكتان تاعها القماش تاعها بزاف بزاف مريح و بزاف شابه. وزدت لها les claquettes هذو اللي راكم شايفينهم، بزاف بزاف خرجوا مع la robe. شوفوا هذوك les claquettes شو دايرين ايموجي، بزاف شباب، هذاك ال doré خرجهم في شباب. Voilà. Ensuite directement رحت الكوزينة، كيما قلت لكم باللي حنا invitينا l'invité تاعنا الفطور. بديت نوجد la salade، الله الله وجدتها الله الله. Ensuite je m'attaque au plat، وجدت الروز، شوية فريد، شوية صوص مع اللحم. Voilà، يعني plat vrai consistant وبنين بزاف بزاف. هنا رانا جا وقت الفطور، راني نوجد في الطابله وبدينا ناكلو كامل. شهيتكم في الجنه، سمحوا لي اللي راني سخفتهم على الماكلة parce que dernièrement طحت في commentaire vrai قاسني، شغل وحده كومونتات لي قالت لي voilà شغل سخفتها على الماكله، وانا الله غالب لازم حبيت نبارطاجي معكم كلش بدون ما نحي حتى حاجه. يعني ما نحبش نسخف حتى وحده ما عندهاش ولا ce genre de truc. انا ما نحبش ندير روحي في بلاصتهم toujours. Salade ومنا منا. هنا كملنا الفطور نتاعنا، راني نلم في الطابله نقي الحالة parce que évidemment الماكلة في الصالون et tout، donc automatiquement لازم واحد يديباراسي ينقي الحالة كي شغل ما كان والو، parce que c'est pas bien تخلي الدوزان هكذاك ولا واسمو. على بالي ناس كامل تنقي، ناس كامل ماشي غير انا، mais voilà on sait jamais، هذه الدنيا الواحد مليح يفكر هكذا الناس في صوالح كيما هذو. كما قلت لكم حنا جايين ضياف، donc بالنسبة للمهيبه حنا في دارنا المهيبه هذا العام خاطينا هذوك واسمو cosmétiques ال gâteau، درنا عندنا كاطو في الدار cosmétique، ما رايحش يجيبوني cosmétique انا ما يخرج على البشرة تاعي parce que انا نعرف حاجة نلبسها تاني، ما تبدا انا نجيب واش نلبس، ماشي ça dépend les goûts، قال لك les goûts ça se discute pas، ما كاش كيفه. Donc المهبه تاعنا حنا دراهم، الطفلة تشري واش تحب، تجيب واش تحب، يعطيك دراهم وهكذاك خير من الفانتازيا هذيك اللي ما عندهاش كاع معنى وخسارة الدراهم برك. هنا حبيت ندير لكم la remarque، هنا خرجت في نهار تاع العيد، oui deuxième jour تاع العيد خرجت، بانت لي نروح هنا في رويبه كاين واحد ال fleuriste يحل نهار العيد. رحنا جاتنا idée، ديت الورد اليما ربي يحفظها لي ويحفظ لكم كامل يما تاعكم واللي ماتت الله يرحمها. تعبت معنا في رمضان وتتعب toujours تواسينا et tout، قلت pourquoi pas نديروا لها geste هكذا شباب، شوية وردات نفرحوها في العيد هذا. الوردات هذو بزاف شابين، يروحوا بزاف شباب، ريحتهم بزاف شابه. كما قلت لكم قلنا pourquoi pas نفرحوها في العيد هذا parce que تعبت معنا، شقت في رمضان، طيبت وهذيك هي. انا حبيت نوريكم اللبسه تاعي اللي خرجت بها بلي باش تامنوني بلي خرجت في النهار تاع العيد. درت عباية وخمار وخرجت directement. ما كانش بزاف غاشي في الطريق ولا الناس كاع راهي تقابل، mais heureusement كاين واسمو كاين هذاك ال fleuriste اللي كان محلول، جبت لها الورد ونتمنى تكون فرحت من قلبها و voilà. هنا راني مديت لها الورد، ربي يحفظها لي ويحفظ لكم كامل الامهات نتاعكم، تفكروهم منين انت هكذا بشي حاجة simple، surtout المراة اللي تعيي وتتعب على ولادها. Ensuite جا وقت القهوة، حطينا القهوة، les gâteaux، تشارك المقروط، كاع واش درنا un petit dessert هكذا salade de fruits ب la chantilly، وكملنا قصره وقعده و في شباب، جازت في شباب الحمد لله، قصره شوية اتاي شوية ضحك شوية voilà. قلت لكم الفانتازيا هذو cosmétiques gâteau et tout، يعني وصلنا لواحد الوقت وين normalement هذو ما يولوش من كما يقولوا اساسيات تاع المهبه، parce que الطفلة تحب تشري لروحها، هي تعرف les goûts تاعها et tout. ال gâteau خادمين كاع في الديور، donc كاش كيما دراهم تشري الطفلة واش تحب et tout. هنا راني نوري لكم الكاطو اللي خدمناه كاع في العيد هذا، درت لكم modèle تشوفوا à peu près واش خدمنا في الدار، ما درناش حاجة كبيرة ولا واسمو، درنا هكذا quelques modèles برك للمناسبه، ما كنا نكثروا ونزيدوا نكثروا تخسرت الدراهم كلش راه غالي الوقت هذا، donc درنا هكذا des modèles simples وبزاف بنان. والمقروط من اساسيات يعني كاع الحلويات. هنا شريت هذه السنيوه ولا كيفاش تسموها la boîte باش ندير فيها الكاطو اللي رايحة نرجعو مع الضيوف نتاعنا. شفت السنيوه هذه شريتها من كيف من رويبه، وعجبتني la forme تاعها وجاية vrai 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 شابه، وحبيت نعمرها bien sûr. ما على باليش العادات والتقاليد نتاعكم نتوما، بصح حنايا نرجعوا سنيوه نتاع الحلوة. Voilà. هنا بديت نعمر فيها ب les modèles اللي كاينين اللي خدمناهم. يعني سنيوه تقدر تدي jusqu'à deux étages normal عادي parce que جاي شوية عريضة. هنا par contre هنا بدلت رايي على سنيوه parce que ما صقمتهمش كيما يولي الحال. هذوك المعسلات درتهم لتحت or que في الاول ما كانش على بالي تدي deux étages. Après بدلتها كاع وسقمتها bien bien comme il faut وعمرت deux lignes هكذا باش تجي سنيوه bien bien معمره وتحمر الوجه. هنايا كملت السنيوه تاعي نغلقها ونحط لها les dragées الى عندكم، sinon c'est pas la peine، ماشي عرس باش تحطوا les dragées، غير اللي تزيين برك. Et voilà le tour est joué. هنا ترجعوا السنيوه تاعكم شابه معمره وتحمر. وصلنا لنهاية تاع الفيديو، ما تنساوش تضغطوني على abonner و like و تبارطاجوا لي هذا الفيديو اذا حبيتوا. راني نتعب باش ندير المونتاج، ماذا بيا تابونيوني في القناة وتضغطوا لي على like، un commentaire نعرف الاراء نتاعكم العادات والتقاليد، ونقول لكم الى فيديو اخر ان شاء الله. هلاو في روحتكم بزاف بزاف و bye bye.